السلام عليكم الناس ديال الشلاضه، جبنا لكم هذه راه كاينه عندنا. هذه اللي كتجينا هكا فيها بزاف ديال الكياس، تقدر تصاوب بها الشلاضه اللي بغيتي، فيها الحكاكه وفيها القطاعه فيها كلشي، وفيها البواطه مازال السيبوره. كاين واحد هذه ديال الموس على حساب الفريت، الحكاكه كاين هاد واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة. القشار هذا باش كيعزلو البيض، الصفايه والبواطه ديالها. وكاين هذا اللي غادي هكا باش تقطع الخضرة، طرشونات صغار فيها الحكاكه هنايا. هذه هكا كدير اي واحد بغيتي هنايا، اي موس تي كدير هكا بالطريقة هذه، حط على البواطه ديالك، جيب اي حاجة بغيتي تقطعها في الخضرة كتحطها هنايا وكتورك عليها بهذه الطريقة هكا، هذا الشكل. بالنسبة للمواس راه كاينه هاد الحكاكه هادي وكاينه هادي، كتقدر دير فيها الطرشونات ديال الخضرة يكونوا طوال، هذا اللي كيخرج لينا الطروف يكونوا طوالين شوية وعراض ولا دائريين، هذا حتى هو كيخرجهم فيهم الشروط هكا بحال الشرائح يكونوا صغيورين. هادي الفريت هادي يكونوا مربعين ديال الخضرة، يكونوا مربعين وكبار. هذا باش كنشدو الا بغينا نديرو الحكاكه مثلا هنايا، كتشد الخضرة بهذا باش ما تضربش من يديك. هنا كنشدو الخضرة، اي حاجة بغينا نحكوها راه كنشدوها بهذا، فيه تورك عليه راه فيه شي مسمارات هنايا وما كيضيعش الخضرة. مرحبا بكم. بالنسبة لهادو راه عندنا فيهم شي كمية قليله، والثمن فيهم حتى هو راه ثمن زوين.